يا هلا ومرحبا فيكم. قصة من أروع القصص اللي راح أرويها لكم. هذه القصة تتحدث عن شغف الشهرة، شغف الغناء والطمع الزائد وحب الثروات وين يوصلنا. في البداية خلونا نتعرف على بطلة قصتنا اللي تدور عليها هذه الأحداث. انولدت فاطمة عام 1971 من أسرة متوسطة الحال في إحدى المدن المغربية. فاطمة كانت الأخت الكبيرة، يعني البكر حق عائلتها، أمها وأبوها اللي اسمه بوشعيب. أبوها كان يشتغل في إحدى المكاتب الرئيسية للرئيس وقتها رئيس المغرب، ومن بعدها صار مدير لسلسلة فنادق في المغرب. لكن العائلة يعني حلمها كبير، تبي تكون فلوس وتبي تكون استقرار ومستقبل، فشافت أفضل حل إنها تهاجر. وين تهاجر؟ شافوا العائلة بعد ما تفاهموا أفضل مكان كندا، كان ذاك الوقت يعطي الجنسية بسهولة. بوشعيب قام وكذلك مرته وعياله راحوا إلى كندا، وبالتحديد بمدينة مونتريال. فاطمة مثل ما قلت لكم كانت الكبيرة وكان عمرها 19 سنة. كانت محبوبة جدا من أسرتها، أمها وأبوها كانوا يعني يعطفون عليها ويحنون، لأنها كانت يعني مثل ما تقولون فرفوشة البيت. هي صاحبة المكان، عندها طاقة إيجابية ما يقدرون حتى يستغنون عنها. فاطمة لما خلصت الثانوية درست محاسبة في الجامعة هناك في كندا، لكن فاطمة ما كان أبدا يعني نيتها ولا كان أبدا طموحها إنها تكون موظفة محاسبة في إحدى الشركات. فهنا فاطمة خافت إنها يعني تصارح أبوها وأمها وبعدين تصير مشاكل، خصوصا إحنا نتكلم في زمن التسعينات. لما سافرت فاطمة إلى كندا كانت جدا خايفة إنها تقول لأهلها عن هذا الحلم. بس قبل ما أقول لكم شنو قرار أهلها سافروا إلى كندا عام 1990 واستلموا الجنسية الكندية عام 1997. فاطمة في هذا الوقت شافت إن أفضل حل إنها تكلمهم. لما كلمت أهلها، أبوها وأمها رفضوا رفضا قاطعا. كون إنه يعني الغناء في ذاك الوقت في زمن التسعينات يعني ينظروا له نظرة دونية، وكذلك يعني ما يشوفون إنه مهنة تجيب فلوس، وبعضهم ينظرون للغناء على إنه يعني مبتذل. لذلك أبوها يعني ما حب إنه يكسر بقلبها، خصوصا إنه أصلا ما تفاجأ لما قالت له إنها تبي تكون مغنية، والسبب إنها كانت فاطمة دائما تغني وياهم، وكان دائما صوتها حلو والكل إذا سمعها يثني عليه. فأبوها رضخ للأمر الواقع ووافق إن بنته تكون مغنية، لكن بشرط إنها تكمل دراستها أولا ومن بعدها تاخذ الشهادة عشان يكون في جيبها يعني سلاح التعليم، وبعدها تشق طريق النجاح والشهرة والغناء على أساس إنه هواية. فاطمة وافقت في هذا الوقت وقالت أنا راح أكمل تعليمي، راح أول ما أخلص راح أكون مغنية. وهنا قامت شوي شوي تشتهر فاطمة. كانت هي موجودة في كندا، فكانت هناك تغني في الفنادق وكذلك في الكباريهات، حتى إنها يعني خلوها تمتهن مهنة الرقص. وأيضا يعني الشهرة طريقها صعب ترى، فبالتالي قامت تغني في أعياد الميلاد هناك للأسر في كندا، وأيضا قامت تحيي حفلات المناسبات والزواجات وكذلك النايت كلوب والملاهي الليلية. يعني هذا خروجها دائما، وكانت تكرر عليهم الأغاني اللي تسمعها أم كلثوم وغيرها. وفي هذه الأثناء طموحها عالي. فاطمة ما كانت تبي تكون يعني بس
تغني في الأماكن المغلقة، تبي يعني تاخذ صداها من الشهرة، وتبي يعني الكل يعرفها في هذا الوقت. فكانت فاطمة عندها أخت اسمها ليلى. ليلى كانت تحب فاطمة حب كبير. ليلى تزوجت من شخص لبناني، وهذا الشخص كان جدا محبوب عند عائلة فاطمة، وكان طيب وخلوق. فبالتالي نصح فاطمة ليش ما تروحي لبنان، هناك بسرعة تكونين لك ثروة، لأن هنا أغلبهم أجانب، فبالتالي يعني ثقافتهم في الغناء تختلف عن ثقافة العرب في استماع الأغنية العربية اللي كلها طرب. فبالتالي وافقت فاطمة، وفعلا راحت إلى لبنان في عام 1999، وظلت هناك 8 شهور، ومنها حققت مدخول مادي جدا عالي وممتاز. فاطمة كانت يعني مرحلة ذروتها وشهرتها وفلوسها. فاطمة من عام 98 حتى 99 انشهرت على الأمراء العرب، كذلك الأثرياء ورجال الأعمال اللي يسافرون ويروحون إلى لندن أو الدول الأمريكية فيشوفونها هناك، وعلى طول يستدعونها تحيي لهم حفلاتهم. فاطمة كان جدولها جدا مزدحم. جات فاطمة من لبنان بعد ما قضت هناك 8 شهور، كون إن لبنان بعد مصر في الاهتمام بالفن والغناء. راحت إلى أهلها، وأهلها فرحوا بهذا الفلوس والمبالغ الكبيرة، وعلى طول فاطمة قالت حق أمها وأبوها هذه الفلوس أنا راح أكون فيها مستقبلي، وراح أكون فيها حلمي اللي هو تكوين ألبوم غنائي. فأهلها ساندوها، وكانت يعني فاطمة يعني صادقة وواضحة قدام أمها وأبوها، ما كانت تغش ولا كانت تلعب. فبالتالي أبوها رص على يدها وقال لها الله وياك يا بنتي، وخصوصا إنها الفلوس هذه اللي أخذتها فاطمة مستحيل تاخذها في أي وظيفة كانت. ففاطمة بعد ما شدت العزم خلاص تبي تروح تشوف مستقبلها اللي هو الغناء، وكان ذاك الوقت أغلب المنتجين والمخرجين والملحنين والشعراء يروحون زيارات إلى لندن. فهنا شافت نفسها أن المكان والحلقة الوصل بينها وبين تكوين ألبومها مع الملحنين والمنتجين اللي هو لندن، وخصوصا أيضا أن الأثرياء العرب، وأنا أخص بالذكر الخليجيين، كانوا يتوافدون على قصور هناك وأماكن راقية في لندن، وكانوا دائما يبون يعني مغنية عربية تغني لهم. واحنا نعرف ان في ذاك الوقت، احنا نتكلم عن زمن التسعينات، ما كان في العدد الكبير والمهول من المطربين مو مثل الحين في كل مكان، حتى موجودين سعوديات. فاطمة شدت الرحال في شهر مايو وراحت إلى لندن، جهزت أمورها. أيضا راحت شافت واحد من الجالية اللبنانية ساكن في لندن مع عائلته، عنده شقة وأجرها حق فاطمة مدة يعني السنة كاملة. فذيك الفترة كانت فاطمة تتراوح على لندن فترات جدا متزايدة، وخصوصا أن فاطمة مثل ما قلت لكم الأثرياء هناك تحيي لهم، وكذلك عشان شغلها وعملها الألبومي. في هذا الوقت تطورت علاقة فاطمة مع الأثرياء اللي هناك موجودين في لندن، فكانوا الكل يبي يصيدها، يشوفونها لقمة سائغة، خصوصا إن هي جميلة وتوها في العشرينات من عمرها، وكانت جدا مفعمة في الحياة، وكانت أيضا هي تدور على شاب يناسبها من ناحية المؤهلات، من ناحية الوظيفة، من ناحية الفلوس، ما تبي رجل عادي والسلام. فاطمة قامت هناك في لندن تحيي حفلات المغنين والمشاهير، فقامت أيضا تحصل على المجوهرات وعلى السيارات الفخمة والفلوس وغيرها، كونت لها ثروة. وفعلا تعرفت هناك على شخص لبناني اسمه عبد الوحيد، كلمتها على أساس إنها تتأجر الشقة اللي كان يمتلكها، وفعلا أجرها الشقة في مجمع سكني أو في عمارة اسمها بروتسي هول. فأخذت هذه المرأة الشقة، كانت يعني على قدها، مكونة من استوديو، غرفة، وكذلك صالة، وقالت لما الله سبحانه وتعالى ينعم علي أكيد راح
أكبر المكان اللي أسكن فيه حتى أن أهلي أقدر أجيبهم في زيارة لي، ما راح أخذ شقة، راح أخذ ممكن بيت. وظلت هنا فاطمة تستمر في الغناء في الحفلات هناك والكباريهات، لما تعرفت فاطمة على رجل ثري خليجي. هذا الرجل تعلق فيها وكان يعني يبي يوصل لها ويبي يتزوجها. توطدت علاقتها معاه وكان جدا يحبها هذا الرجل، لكن في فترة من الفترات فاطمة حست إن هذا الرجل مراوغ، لأنه كان للأسف متزوج وعنده 3 أطفال. فمنها حاولت فاطمة بشتى الطرق إنها تنهي هذه العلاقة دون فايدة. هذا الرجل صار مثل اللزقة، وراها ويراقبها ويهددها، لما خلاص قالت لازم أنا أمشي وياه نفس المسلك والمنهج اللي هو ينتهجه معاي، أسلوب التهديد. فقالت له شوف يا ابن الناس، أنت تهددني عشان استمر معاك، وأنا أهددك إذا بتجي وراي وتراقبني وبتدور حوالي أنا راح أخبر زوجتك وبتصير فضيحتك بجلاجل. فهو خاف بالتهديد، ابتعد عنها، لكنه كان مقهور وحزين ما يبي يتركها. فاطمة كانت عندها أسلوب حتى في الغناء، الصوت حلو وشكلها جميل ولبسها أيضا مغري، فكانوا المعجبين يزدادون واحد تلو الآخر، وأيضا أغلبهم كانوا يبونها ما يبون غناها. هنا شافت فاطمة بعد ما مرت السنة هذه إن إذا تبي الشهرة لازم تنطلق عبر الألبوم الغنائي، والألبوم هذا ما راح ينطلق إلا في لندن. وفي خلال سنة 1999 فاطمة خبرت أهلها أنها لازم تروح إلى لندن، رحلة عمل سريعة جدا ما راح تاخذ أكثر من أسبوع، لأنها كانت على طول تتوافد هناك، وحجزت في إحدى المكاتب السياحية في كندا ذهاب وعودة. الذهاب راح يكون يوم 10 يوليو 1999 والرجعة يوم 17 يوليو 1999. فهنا أهلها عارفين متى راح تروح ومتى راح تجي، وعارفين أيضا وقت الرحلة وقت الوصول. راحت هنا فاطمة فرحانة وسعيدة إن أخيرا راح تكون الألبوم وراح يكون على أتم خير واستعداد. ففعلا وصلت إلى لندن وكلمت أهلها، خبرتهم إن كل شيء ماشي على أصوله، وإنها يعني بفترة قريبة راح تجيهم وتخبرهم بالأخبار السارة ومتى موعد ظهور ألبومها الغنائي. وأهلها كانوا فرحانين الفرحة وسعيدين من شهرتها هذه اللي مثل البرق، يعني قاعدة تزداد بسرعة. فبالتالي ظلوا ينتظروها إلى يوم 17/10 اللي هو موعد وصولها. لما اتصلوا عليها قبل يومين كانت تأكد لهم إنها راح توصل عبر الطيران الكندي من لندن إلى اللي هو مونتريال. فهنا ظلوا ينتظروها أهلها في هذا اليوم يوم 17. ما جت فاطمة، ساعة ساعتين عرفوا إن الطيارة نزلت، وعرفوا إن جميع الركاب يعني راحوا، ما في أي أحد بهذا الاسم فاطمة قامة. فهنا أمها قامت تصيح خايفة على بنتها ليش ما رجعت، وأصلا أول ما في جوالات عشان تقدر تكلم بنتها تشوف وينها، على طول كانوا يتصلون عليها بالتليفون الثابت. هنا الأم بعد ما تشاغبت على بنتها فاطمة دقت على أصحاب فاطمة صديقاتها وقالوا لها فعلا فاطمة لما جت من كندا على طول كنا احنا في استقبالها في المطار، واخذناها ورحنا جولات سياحية في لندن وشارع العرب وغيرها، وكانت جدا فرحانة وسعيدة. وفعلا راحت تحكي هناك حفلات غنائية في الكباريهات ونايت كلوب، وايضا على طول كانت يعني تطلع ويانا يوميا، وما حصلنا منها اي غياب في الفترة الاخيرة. الام طلبت منهم كون ان اول يعني صعب الطيران، ما في طيارات كثيرة يعني مثل الطيارات اللي الآن طالعة اقتصادية أبدا. فكانت الأم هنا تقول لهم أرجوكم روحوا شقتها وشوفوا إذا هي موجودة وقولوا لها لازم تكلمني. راحوا هنا طقوا عليها الباب دون فايدة، فاطمة ما ترد عليهم. بعدها راحوا للمالك، مالك هذه الشقة. مين مالكها؟ اللي قلنا وحيد.
راحوا له وقالوا له وين فاطمة؟ قال لهم فاطمة خلاص طلعت من الشقة. قالوا له لا ما رجعت لأهلها. قال والله ما أدري، هي قالت لي إنها راح تظل 7 أيام ويوم 17 راح تطلع من الشقة. قالوا له ممكن تتأكد في الشقة، ممكن يعني صبها مرض أو شيء أو طاحت تعبانة أو أغمى عليها في الشقة. قال لهم تمام. راح وياهم إلى شقته، فتحها شاف إن الشقة متوضبة آخر توضيب ومنظفة ومعطرة كأن فاطمة يعني بتطلع منها، وما شاف أي أثر الفاطمة وحتى شنطها مو موجودة. فهنا خبروا أم فاطمة بهذا الكلام. أم فاطمة قالت لهم أرجوكم سووا جميل معاي وبلغوا البوليس عن اختفاء بنتي. فعلا قاموا هم وراحوا مع عبد الوحيد إلى قسم الشرطة هناك، وأول ما وصلوا بلغوا عن اختفاء هذه البنت. راحوا الشرطة هنا يدورون ويبحثون عن فاطمة، ما شافوا لها أي أثر، لكن من صديقاتها وأثناء التحقيق قالوا لهم إن فاطمة كانت جدا مشهورة وكانت لها معارف كثيرة ومعجبين وطماعين في فلوسها، ومن ضمنهم واحد ثري كان جدا يبي يتزوجها وكان بينه وبينها تهديد. هنا الشرطة قالت خلاص هذا هو الرجل وهو المسؤول. جابت الرجل هذا الثري وبدأت هنا تحقق وياه. الرجل قال لهم أنا صحيح كنت معاها على علاقة عابرة لكنها خلاص أنهتها وكل راح في طريقه، وشلون أنا تبوني أكمل وياها وهي أصلا تبي تفضحني وتقول زوجتي بعدها يعني راح يخترب بيتي، فتركتها في حالها وشفت يعني حياتي. هنا الشرطة راحوا يبون يشوفون يفحصون شقة فاطمة. أول شيء راحوا يشوفونها كمعاينة أولية، شافوا إن الشقة نظيفة ومرتبة وما فيها أي أثر حق عنف، أيضا اللي داخل فيها ما كان يعني مقتح منها، المفتاح موجود والبيت مثل ما قلنا نظيف. بعدها جاهم خبر مثل الصاعقة اللي هم الشرطة، بينما أهلها ينتظرونها إنها ترجع لهم يوم 17 يوليو إلى كندا. كانت فعلا موجودة فاطمة في نفس المطار، مطار هيثرو في لندن، كانت فعلا موجودة، لكنها ما كانت تقدر تسافر. ليش؟ لأنها كانت محشية في حقيبة وشنطة ضخمة، وكانت مرمية هذه الشنطة في هذا المطار. فهنا الشرطة بدأت التحريات أكثر وأكثر، إن شلون عندنا الآن حقيبة وفيها محشية بنت، مين هذا الوحش اللي قام بهذه العملية؟ وأصلا ما صار في تاريخ بريطانيا العظمى كلها هذا الأمر نهائيا، إن في ناس يجون ويحشون هذه الشنطة. يعني أنا أتكلم لكم عام 1999 يحشون الشنطة بجثة ويتركونها في المطار بعمل جريء ويروحون. وليش بالضبط في المطار يعني؟ فهنا الشرطة بدأوا هنا يتحرون، ياخذون اللي هو تقرير الطب الشرعي شنو حصل لها، عشان يعرفون تقرير الطب الشرعي وهو شيء جدا مساند، لأنه يعطيهم المعلومات الأولية شلون انقتلت وكيف حصل لها هذا العنف. فبالتالي طلع تقرير الطب الشرعي إن هذه المرأة اللي هي فاطمة قامة انطعنت على الأقل 10 طعنات، وكانت أكثرها 17 طعنة. هذه المرأة قطعت إلى أجزاء وتم حشوها في هذه الشنطة، وكانت عليها اعتداء جنسي، والدليل أنه يوجد فيه السائل من هذا الرجل أو الشخص في جسد هذه المرأة. وكذلك شافوا أن حلقها مقطوع، وأيضا ما شافوا عليها أي أثر للمجوهرات والحلي اللي أهلها خبروا الشرطة أنها كانت تحمل مجوهرات على حلقها وكذلك على يدها وغيرها. وكذلك كان على جسدها آثار مقاومة، الظاهر أنها كانت تقاوم هذا الشخص المعتدي عليها. فراحوا هنا الشرطة إلى الشقة نفسها برضو مرة ثانية يشوفون، لكن هالمرة بأدلة جنائية، جايين يفحصون هذا المكان فحص. شافوا بقع دم خفيفة جدا، وكأن هذا الشخص قام بتنظيف هذه الشقة، وشافوا أن أغلب الدماء رايحة جهة الصرف، يعني مترسبة فيه. فبالتالي عرفوا
لا محالة و100% أن هذه البنت اللي هي فاطمة قامة متوفية في هذا المكان وفي هذه الشقة، والدليل الدم الكثير اللي حاول هذا الجاني أنه ينظفه لكن دون فايدة. مين اللي مالك هذه الشقة؟ اللي مالكها عبد الوحيد من لبنان. راحوا هنا استلموا عبد الوحيد وجابوه يحققوا وياه، وهذا حصل التحقيق وياه يوم 20 يوليو. انهار وقال والله هني ما أدري شنو اللي صار لها، أنا صديقها يعني وما كان بيني وبينها أي خلاف، تقدرون تسألون أهلها. بعدها قالوا له لازم تتكلم، قول مين اللي يقدر يروح لها ويطلع في الشقة، يعني هذه جريمة. وهذه المرأة يعني عطوها الشرطة عمر من حيث طول العظام والسن، إنها كانت 27 عمرها أو 28. وأيضا هذه فاطمة كانت متوفية أو مقطعة قبل ما يكتشفون هذه الشنطة بيومين تقريبا. فبالتالي اضطر هنا عبد الوحيد يتكلم وقال لهم كانت هذه الشقة فاضية وكنت أنا مأجرنها لهذه المرأة فاطمة، لكن أخوي فاجأني لما جاء قبلها تقريبا بأسبوعين وقال يبي يسكن في أحد الشقق برا العيلة، ما يبي مع عائلتنا يعني أمي وأبوي، وكان جدا محبط. والسبب إنه كان مفصول من الخطوط الجوية الكويتية لأنه كان يعمل هناك. فبالتالي دورت له أنا على مكان شقة وهو ما عنده فلوس، فقلت له أنا اسكن خلال هالفترة في شقتي اللي أنا مأجرنها على فاطمة، لأن فاطمة ما راح تجي. لكن تفاجأ إن لما فاطمة عطته خبر إنها راح تجي، فقال لها إن لازم تتقاسم هذه الشقة مع أخوها، وإنه يعني هذا عطف منها إذا قبلت إن أخوه يوسف اللي كان عمره وقتها 29 سنة يسكن معاها في الشقة. شلون؟ الشقة عبارة عن استوديو، غرفة وصالة. فقالت له هي يعني وين بينام؟ قال لها في الصالة فترة معينة وبيروح. قالت لفاطمة خلاص ما في مشكلة، ولأنه هو أخوك أنا يعني أكيد راح أقبل، وخصوصا أن فاطمة شايفة زوج أختها ليلى حسن الأخلاق وطيب ونظيف القلب، فبالتالي هي كانت تحب اللبنانيين حب كبير، وكانت جدا تقول أني أنا أبي أتزوج يوم من الأيام لبناني لأنه يقدر فني. وفي هذه الأثناء عرفت هنا الشرطة إن في واحد ساكن وياها وهو مسؤول اللي اسمه يوسف، لكن وين هذا يوسف؟ فص ملح وذاب. الحين احنا قلنا ان الشنطة هذه لقوها في المطار، لكن وين في المطار؟ المطار مطار هيثرو كان كبير من وقتها، وكان فيه 3 طوابق عبارة عن مرآب أو جراجات للسيارات. كانت هذه الشنطة مرمية في الطابق الثالث وكان ما حواليها أحد. فجأة يعني أحد من المسافرين وخصوصا امرأتين مارين شافوا هذه الشنطة وعلى طول خبروا حارس الأمن. حارس الأمن أخذ هذه الشنطة على طول ووداها لمدير الجوازات، وهناك قعدوا يشوفون شنو اللي داخل هذه الشنطة، يفتشونها، لأنه مستحيل أحد بيترك شنطته وبيسافر، وخصوصا لما شافوا الشنطة جدا كبيرة وثقيلة، مستحيل إنها تمشي هذه الشنطة، يعني يقدرون يحملونها لازم بعربة. فهنا شافوا الطامة الكبرى أن هذه الشنطة عبارة عن فتاة أو بنت محشوة داخلها. فقاموا هنا الشرطة يفتشون كاميرات المراقبة، شافوا أن فيه قطار جاي منه رجل نفس الشيء عمره 29 سنة، حامل هذه الشنطة الكبيرة والثقيلة جدا، لونها أسود ومو مكتوب عليها شيء هذه الشنطة غير رمز نيويورك. بعدها حملها من القطار، هذا القطار يوصل إلى المطار، مطار هيثرو. نزل من القطار إلى مرآب السيارات، التقطته كاميرات المراقبة وهو يحوم أو يتجول بهذه الشنطة، مو عارف شنو يسوي فيها، شنو يتصرف، وين ياخذها، وين يوديها. شافه انطلق من الدور الأول، بعدها راح الدور الثاني، لكن للأسف لا توجد كاميرات مراقبة في الدور الثالث، فهنا ما شافوه الشرطة وهو يرمي هذه الشنطة. لكن بالأكيد أن هذا الرجل هو المسؤول، لأن هذه الشنطة وهو اللي كان ماسكنها. شوفوا ذكاء، رايح بها لا المطار. فهنا الشرطة نادوا أخو يوسف، ولما شاف الفيديو انهار وقال هذا فعلا أخوي يوسف.
قاموا الشرطة يشوفون وين مجرى رحلته، شافوا يوسف انتقل من مطار هيثرو إلى لبنان. فبعد التحقيق مع أخو يوسف عبد الوحيد تأكدوا أن يوسف من منطقة أو قرية صغيرة جدا جميلة، هذه القرية وتعلو عن سطح البحر 250 متر، يعني كانت جدا جميلة وخضراء، اسمها قرية الرمادية. شافوا مشكلتهم كبيرة الشرطة البريطانية، لأن ما في اتفاقية ومعاهدة مع لبنان إنهم يسلمون هذا الرجل أو يسلمون أحد المواطنين اللبنانيين إلى بريطانيا. قامت هنا بريطانيا تحاول مع السلطات اللبنانية إنهم يعني يقبضون عليه. فعلا جاوبت هنا السلطات اللبنانية وراحوا حققوا وياه تحقيق مبدئي، كل هذا عام 1999. فهو استغربوا نفيا قاطعا إن ما له صلة بوفاة أو مقتل فاطمة قامة. السلطات اللبنانية ردت على السلطات البريطانية. بعدها السلطات البريطانية شافوا ما كان عندهم أدلة يعني واعية وكبيرة على أنهم يدينون هذا الرجل يوسف، لكنه هو اللي حامل الشنطة، لازم يحققون وياه. فطلبوا من السلطات اللبنانية أنهم يحققون مع يوسف، لكن السلطات اللبنانية رفضوا إلا بشرط واحد، أنهم يكونون موجودين معاهم أثناء التحقيق. فهنا السلطات البريطانية خافوا انهم يتسرعون، ولبنان عندهم في ذاك الوقت حكم الإعدام، فبالتالي هم قالوا لهم احنا ما نشوف حاليا يوسف مذنب بنسبة 100%. لكن بعدها بفترة لما حللوا البصمات شافوا بصمة على جسد هذه البنت، وكذلك بصمة في نفس الشقة ما تعود لا حق وحيد ولا حق الرجل الثري ولا حق أي أحد كان. فهذه البصمة والسائل أيضا اللي على جسدها ما يعود لهم، أكيد راح يعود حق يوسف. يبون يطبقونه. رسلوا الأدلة من كاميرات، من بصمات وغيرها إلى اللي هو السلطات اللبنانية. قامت هنا السلطات اللبنانية وفتحت تحقيق عام 2001 وحكمت حكم بالإعدام غيابيا على يوسف أحمد وحيد. وين يوسف أحمد وحيد؟ في صم الحذاب، يدورونه لا هو موجود لا على التراب البريطاني ولا على التراب أو الأراضي اللبنانية، يتقعدوا يدورونه دون فايدة. فهنا ردوا على بريطانيا أنهم ما يشوفون يوسف. قامت بريطانيا تفحص وتراقب، وكذلك العملاء اللي عندها خصوصا اللبنانيين يراقبون الوضع وين راح، ويسألون أقاربه وأهله، وخصوصا إن شوفوا أي واحد يهرب لازم يتصل على أهله، مستحيل يقطعهم نهائيا. فبالتالي تأكدوا هنا الشرطة أن هذا يوسف بعد ما أخذوا جميع بياناته كان يشتغل في الخطوط الجوية الكويتية وكان مضيف هناك وكانت حياته عال العال. لكن من البداية هذا يوسف كان عنده مهنة السرقة، فكان يسرق هناك بطاقاتهم الائتمانية. إذا اشتروا شيء في الطيارة ما يرجعها البطاقات. لما خلاص عرفوا الإدارة هناك، إدارة هذه الخطوط، ومن بعدها فصلوه. لما فصلوه راح يعني خائب الرجاء إلى بريطانيا، لأن أهله أمه وعائلته ساكنين في بريطانيا. فبعدها قال لأخوه يأجر له شقة، ولما أخذ شنطة فاطمة ورماها في المطار فعلا راح إلى لبنان إلى منطقة الرمادية، وبعدها هاجر، لكن هاجر بجواز سفر غير جوازه اللي باسمه يوسف أحمد وحيد، وإنما جواز باسم إبراهيم فوزي حديد، وراح بها إلى جدة وكان يبيع في إحدى المفروشات هناك. ومن ثم في ناس عرفوه، وخصوصا هناك المراقبين أبلغوا السلطات البريطانية أن في هذا المكان هو يشتغل. فأول ما عرف المحقق أو المسؤول في يعني كشف خيوط هذه الجريمة قام وراح إلى السعودية. شوفوا قد إيش هذا خباثته. يوسف على طول هرب، فر من السعودية قبل وصول هذا المحقق أو المفتش بيومين تقريبا. وظلوا السلطات البريطانية في مد وفر وياهم، وعرفوا إنه ما يطلع من دول الخليج، السعودية، البحرين، الإمارات، وكان يتنقل مثل ما قلت لكم بجواز مجوازة. فعلى طول هنا
أبرمت اتفاقية ومعاهدة جدا مهمة اللي هي بريطانيا مع دول الخليج وبالذات مع البحرين. وهذه الاتفاقية تنص على تسليم وتبادل المجرمين اللي تبيهم البحرين في بريطانيا موجودين، واللي تبيهم بريطانيا موجودين في البحرين. وفي هذه الأثناء طبعا أهل فاطمة ما سكتوا، انصابهم حزن لما عرفوا ان هذا الرجل فر وهرب من لبنان ويبون حق بنتهم، يجيهم ثالث ومثلث، وأيضا وين مجوهراتها، وين فلوسها اللي كان عندها، خصوصا ان قبل ليالي معدودة مسوية حفلات كبيرة غنائية في بريطانيا. وين الفلوس؟ ما في لا في حسابها ولا أيضا في شقتها اللي كانت موجودة فيها. وأيضا غير هذا الأم هنا أم فاطمة كون إنها متعلقة في بنتها يعني بشكل كبير، قامت تصيح أيام وسنين، ظلت على هذا الحزن والصياح 3 سنوات لما خلاص فقدت الأمل إن حق بنتها يرجع. وفي عام 2002 أبو فاطمة اللي اسمه بوشعيب قامة راح إلى لندن وطالب السلطات البريطانية إنهم يفتحون ويستأنفون التحقيق ويجيبون حق بنت اللي راحت ضحية غدر وغيلة. وهنا السلطات البريطانية ما قدرت تفتح القضية لأن الولد أو المجرم اللي قايم بهذا الفعل غير موجود وهارب. وهنا أصاب الإحباط واليأس من أبو فاطمة إنه يبي حق بنته بأي وسيلة عشان ترتاح البنت في قبرها. السلطات البريطانية سلمت عينات من البصمة حق هذا الرجل اللي هو يوسف إذا شافوه داخل أو طالع من المنافذ أو الجمارك. الدخول إلى البحرين وهو للخليجيين ما فيه بصمات، لكن للوافدين العرب لازم يبصم بالبصمات أثناء الدخول. فهنا البحرين كون إنها صغيرة وكون إن هناك فيها وافدين لبنانيين سوري من جميع الجهات، بشكل سري تواصلت مع السلطات البريطانية وعطتهم خبر إنهم يشكون إن في رجل باسم إبراهيم فوزي حديد موجود. اكتشفت السلطات البحرينية عن طريق دخوله من منفذ إحدى الجمارك في البحرين عام 2009. وهذا الشخص اللي هو إبراهيم فوزي شافوه بصمته متطابقة تماما مع البصمة اللي رسلتها لهم السلطات البريطانية. ومن هنا تم مراقبة هذا الرجل يوسف 3 أشهر. شنو سوى في خلال هذه السنوات؟ 12 سنة من بدأت عملية الجريمة حتى فروره وهربه، والقبض عليه عام 2010. تخيلوا إنه فتح له مشاريع، أصبح رجل أعمال ثري، وكذلك تزوج وجاب طفلين. ولما قبضوا عليه كان معصب وغضبان، شلون تمسكوني بهذه الطريقة، شلون تسلموني إلى بريطانيا، أنا مالي علاقة وياهم ولا في عمري سافرت بريطانيا وتقدرون تتأكدون من الجواز. هنا ما فاد إياه الكلام لأنهم عندهم الدليل والبرهان الأكيد، فأخذوه وتعالوا شوفوا عياله وزوجته. لما شافوا أبوهم وكذلك مرته اللي يعني تكلمت وقالت ما في شخص مثله حنون وطيب مع عائلته، ما عمره أذى حتى نملة، شلون بيسوي هذه الفعلة والحادثة؟ مستحيل. فكان هو كاذب عليهم، تخيلوا على عائلته باسمه، يعني ماخذ اسم وهمي، فبالتالي ما يصح إلا الصحيح. أخذوه ودوه إلى بريطانيا، وبالتحديد إلى نفس المحقق اللي قبل 12 سنة كان يبي يبحث عنه عشان يحقق وياه. تخيلوا إنه لما حضر قال لهم أنا ما سويت شيء حق السيدة فاطمة قامة، ولا قمت بالاعتداء عليها ولا قتلها. وكان جدا معصب وزعلان شلون ياخذونه من أسرته ويحرمونه من استقرار بيته وعائلته ويجيبونه إلى بريطانيا، وحلف وقسم إنه ما عمره جاء بريطانيا. لكن يوسف أول ما مسكوه كان عمره تقريبا عام 2010 41 سنة، ولما بدأ ينكر هم ما عليهم منه، هم يبون يحللون هل السائل اللي في جسد هذه المرأة فاطمة هو نفسه السائل المختص بهذا الرجل ولا لا اللي هو يوسف. ففعلا طلع مطابق، والبصمات اللي موجودة في جسدها وكذلك اللي موجودة في الشقة أيضا كانت مطابقة. فبالتالي هو مدان ولا مو مدان؟ أكيد له المسؤولية الكبرى، اعترف دون فايدة. فظل يراوغ طوال محاكمته
من عام 2010 حتى عام 2011 فظل هنا ما يرضى يحضر المحاكمة، وأيضا كان ما يرضى للمحامين يدافعون عنه، كان على طول يرفض الدفاع عنه. يعني غير في هذا الوقت 3 محامين، لكن في آخر محاكمة قالوا له ترى إذا بترفض المحامين راح يحكم عليك 30 سنة، فانتبه وخل لك محامي، ولازم انك تحضر حكم الإدانة لأنه مهم يعني ومجبر انك تحضره. في هذه الأثناء رضخ للأمر الواقع، جاء المحامي حاول لكن دون فايدة. هيئة المحلفين في خلال التحقيق والإدانة والبصمات والأدلة كلها والجثة موجودة حكموا عليه بالمؤبد، يعني السجن مدى الحياة مع إمكانية الإفراج المشروط بعد 24 سنة، يعني تقريبا إذا كان عمر يوسف 66 سنة. الحين تعالوا نجي حق شنو الأسباب والدوافع اللي خلت يوسف يقتل هذه البنت. طبعا هو قلنا ما اعترف، لكن هذا الكلام اللي أنا بقوله لكم عن طريق المحقق والمفتش لما عملوا معاه مقابلة، قال إن الأسباب الحقيقية إن هذا الرجل كان خايب وفاشل لما جاء إلى لندن، وكان خاسر كل شيء بسبب السرقة هناك في الخطوط الجوية الكويتية. وكان أول ما شاف فاطمة بالذهب والحلي والمجوهرات والألماس والأثرياء اللي يجونها قدام الشقة بسياراتهم الفارهة وتطلع وياهم، في البداية أبدأ جانب من الرومانسية ومن الحب اتجاه هذه البنت، كون إنه وياها في الشقة وما يصير 2 رجل ومرأة لوحدهم، وخصوصا إنه هو أكبر منها فقط بسنة، فبالتالي قام يراوغها ويبي يعني يسوي معاها علاقة وإنه يحبها، لكن دون فايدة. هي رفضت رفضا قاطعا، ما اشتغلت طوال عمرها عشان تتزوج من هذا الرجل. كانت فاطمة حالمة تحب الحياة، كانت طموحة، لكن في المقابل كان يوسف العكس تماما، هادئ جدا وكان جدا جريء، وحتى انه يقدر يسوي كل شيء عشان يحصل او يشبع شهوته وغريزته. لما شاف المجوهرات قدام عينه تروح وتجي فاطمة فيهم، لما ابدأ الاعجاب فيها انه يبي يتزوجها رفضته هي، وفي المقابل اخذت علاقاتها تزداد مع الاثرياء والرجال، فهو حس بالنقص والدونية. يعني أنا تتركيني عشان هذولا الأشخاص لأنهم عندهم فلوس؟ تخيلوا كل هذا في أسبوع، يعني ما تجاوز الأسبوع، شلون يعني تبي تسوي معاها علاقة؟ عرف إن العلاقة بطيب خاطر ما راح تكون، لأن فاطمة ما تبي وياه أي علاقة حب. فقال أنا الآن شنو أبي منها؟ أبي منها شهوة وأبي منها فلوس، يعني الدافع هو الطمع في الفلوس والشهوة. فقام هو يوم من الأيام خنقها واعتدى عليها، وبعدها قام لما شاف المرأة خلاص خرت قواها وماتت تحت يده يبي يتخلص، راح شرى منشار قطعها وحشاها في هذه الشنطة وأخذ فلوسها كاملة ومجوهراتها والحلي حقها. شاف إنها تستاهل إنه يقتلها ويقطعها عشان هذا المبلغ. يا ترى كم المبلغ هذا؟ المبلغ عبارة عن 40,000 دولار حصلتها هي طوال إقامتها في لندن. كانت تشتغل في الحفلات، وأيضا المجوهرات والحلي اللي عليها اللي يتراوح قيمته 25,000 دولار، وهذا في وقتها في التسعينات يعني يسوى. فهنا شاف أن المبلغ جدا عظيم وراح يساعده، لكن شاف أنه راح ينكشف طوال ما هو موجود في بريطانيا. راح بعدها بعد ما وضبها وحشاها في الحقيبة إلى أقرب حلاق، حلق الشنب، ومن عام 1999 حتى لما قضوا عليه عام 2010 وهو بدون شنب، يعني ما يربي الشنب عشان ما حد يتعرف عليه. أخذ هذه الشنطة احتاس وين يوديها، وفعلا راح المطار ورماها، حسباله إنه ما في كاميرات مراقبة في ذاك الوقت. تعالوا شوفوا القاضي لما خلصت محاكمة يوسف، قال القاضي إن هذه الجريمة من أبشع الجرائم اللي حصلت في تاريخ بريطانيا من هذا الشخص العربي اللبناني الأصل اللي هو يوسف. القبض عليه
بحد ذاته وهو انتصار العائلة هذه البنت فاطمة اللي ما ارتاح لهم جفن طوال هذه السنوات 12 سنة وهم يبحثون عليه ويبكون دم على فراق بنتهم اللي كانت فعلا طموحة وما كانت تضر أحد غير إنها حالمة تبي تعيش وتبي تكون مشهورة، وهذه كانت نهايتها. أما عائلة فاطمة طلع أبو شعيب قامة للإعلام وقال لهم إن أخيرا أخذ القضاء حكمه العادل والنزيه، وإحنا هذا الحكم ننتظره من زمان، لكن حزننا على فراق البنت هذه، خصوصا إن لا جابت عيال ولا أسست حياتها، حتى فلوسها أخذها، فبالتالي يظل الحزن على فراقها. بينما هو راح أسس حياته، كون نفسه، كون مستقبل لعياله عن طريق التجارة هناك في البحرين، وأيضا حتى لو يطلع عنده زوجة وعنده عيال. للأسف أن هذه الحادثة اللي صارت يعني أخذت رأي عام جدا كبير في بريطانيا وفي جميع الدول العربية، وإلى الآن يوسف قابع في السجن. بالنسبة للصور والفيديوهات المختصة بهذا الرجل القاتل وهو يجري بالشنطة من جراج إلى جراج في هذا المطار أو مواقف السيارات، راح أحطها لكم على روابط في الانستغرام وسناب شات. هذه نهاية قصتنا لليوم. انتظر تعليقاتكم على الفيديو، لا تنسون تحطوا لي لايك واشتراك وتعليق على الفيديو.